الحياة مش سهلة، وقعة ورا التانية، زعل ورا فرح، قلق ورا تفكير كتير، خوف من بكرة وخوف من دلوقتي. أنا جيهان، أكبر مخاوفي في الحياة إن أبقى لوحدي. في يوم من الأيام قررت أكسر الخوف ده تماماً وأتحداه، أخرج بره المنطقة الآمنة بتاعتي يعني وأقضي وقت لوحدي. سافرت لوحدي خالص، أحقق كل أحلامي وأروح كل الأماكن اللي اتمنيت أروحها، وأعمل كل الحاجات اللي كان نفسي فيها. إيه الدراما السكر ده؟ ولما عملت كده حسيت إن إيه ده؟ أنا كنت خايفة من إيه؟ وعرفت أنا بحب إيه وبكره إيه. بقيت سعيدة بجد، ما بفكرش غير إني أرضي نفسي وأفرحها وأرضي ربنا وأشكره على كل النعم اللي اديهاني. ربنا والله العظيم. في يوم رايح لراجل يقول له يو نو مي ام اكتر ايجيبشن اكتر. وبابا طبعا عشان سمح لي بكده، بس مش معنى كده إن أنا بحب أبقى وحيدة. ما عنديش حل تاني. ده أنا عملت صحاب في كل مكان. وحدا بيسأل ما شاء الله صوتك خيالي. وعندي طاقة تملى الدنيا دي كلها حب. مش هيحصل حاجة يعني لو اديت منها لنفسي شوية. دلوقتي وصلت لندن وراكبة المترو تيوب رايحة على الهوستل. الراجل كان لذيذ قوي الاوفيسر، مع انهم نزلوا طول الوقت قاعد يسألني يعني انت جاية ليه وجيتي قبل كده وبتاع. فبيقول لي انت بتشتغلي ايه في بلدكم يعني؟ قلت له بعمل كولابرينج لافلام ومسلسلات. صدق كل الناس وقال لي واو انترستنج. المهم انا قدامي بتاع حوالي 20 محطة. اشوفكم بقى لما اوصل ان شاء الله. لما بسافر بقعد في هوستلز مش في اوتيلات، بوفر فلوس كتير جدا. الهوستل ده عبارة عن بيت شباب فيه كل حاجة محتاج لها، بتتعرف على ناس من كل مدن العالم، من 1 ل 12. في اوض بنات واوض ولاد. انا طبعا خدت اوض بنات. بتأجر سرير واحد بس يبقى معاه اللوكر بتاعه، وتحط حاجتك بنظام وتقفل عليها. خرجت دلوقتي صاحبت على بنت من نيوزيلندا. أول يوم لبست أبيض، يمكن يبقى نهارنا أبيض. أنا دلوقتي خارجة على الشارع الرئيسي رايحة راسل سكوير أجرب مطعم اسمه وينج مان. صاحبتي قالت لي عليه وأنا بثق في ذوقها جدا في الأكل. افتكرتها بتقول لو سمحتي من لندن. طبعا شنطتي اللي على ظهري دي بقى فيها جاكيت وفيها الفريش باز عشان لو حصل في الأمور أمور أبقى تمام. الباص مفروض في الستيشن اللي قدامي ده هو باص 14، ودي أصلا نقطة الانطلاقة بتاعته يعني. فلازم بقى أخلي بالي على موبايلي وأخلي بالي على الكاميرا بعد الشر يعني، مش هنتكلم في الموضوع ده. I have 5 stops. I'm waiting for this bus. اوكي؟ اقعد فوق ولا تحت؟ تعالوا نقعد فوق. مش حد غيري راكب اساسا. واو. هنا في طريقتين لركوب المواصلات، يا اما تعمل كارت مواصلات اسمه اويستر كارد. انا عملته اول مره جيت فيها في حياتي، حطيت 40 جنيه استرليني خصمهم كلهم. ليه؟ لان لما تيجي تعمل الكارت لازم تحدد له الزونز اللي انت هتركبها، وانا طبعا ما كنتش اعرف لسه الزون، يعني زون ايه زون بي، لازم تعرفوا انت هتركب منين لفين وكده يعني. في طريقه تانية اسهل كتير بقى من الاويستر كارد ده. الكريدت كاردز دلوقتي بقى فيها واي فاي، فعلى باب الوزير، على باب الباص او باب الاندر جراوند يعني التيوب او كده، تسكان الوايرلس كريدت كارد بتاعك، وانت في المحطه اللي بتنزل فيها بتسكانها تاني، فبيحسب قد ايه انت مشيت منين لمنين وبيقدر ياخد منك فلوس. فدي طريقه سهله
ونفس السعر ويمكن ارخص كمان، بتوفر عليك يعني بدل ما تشتري زونز انت اصلا مش هتروح لها. فانا دلوقتي هدوس له، قال له ايه النكست ستوب في حد هينزل. دي بقى تشاينا تاون والدنيا زحمه جدا. اكتشفت ليه، غالبا النهارده كان في ماتش مهم جدا في التنس. استنوا بقى عشان اعرف امسك الموبايل لان دي تشاينا تاون فاحنا في مصيبه. هاي مامي. انت ايه ده فيديو كول؟ ثانية طب ثانية. المهم anyway انا وصلت للمكان. ميزة بقى السفر لوحدي دايما الاماكن اللي فيها حجوزات طالما انا وان بيرسون بدخل على طول. انا غالبا نقيت يعني تيبل نمبر 11 والمنيو هاخد اللي هي جامايكان دي شكلها بوم. اللذيذ في الموضوع بقى ان انت مش بس تقدر تنقي الاكل من المنيو، لا ده انت كمان تقدر تحاسب عليه من غير ما تتعامل مع الويتر خالص. اوكي ثانك يو. ترافل ودي والجامايكا وينجز. هي ماكن تشيز ترافل دي بجد انا مش عارفه ايه ده تحفه. الوينجز بتقول ايه؟ عندي فيها فلفل احمر وشكلها هبله يعني. في فلفل احمر. انا سعيده قوي. بما اني النهارده تعبانه فهروح بدري لان طبعا انا ما نمتش من امبارح، فلفيت كده جبت بس الحاجات الاساسيات وهروح. صباح الخير. انا دلوقتي رايحه للبريتش ميوزيوم. البريتش ميوزيوم ده دخوله ببلاش. المهم لقيته هو 12 دقيقه من الهوستل، فطبعا يعني مسافه عبيطه همشيها بقى ايه واتفرج على البلد في النهار الصبح ده. هنستنى، هنعمل ايه يعني، هنستنى. بعد ربع ساعه تقريبا دخلوني فتشوا بس الشنطه. هلفلف كده وهصور لكم معايا. انا جايه هنا اصلا عشان قالوا لي في حجر رشيد في المتحف، بس ما كنتش متخيله بصراحه ان كميه الاثار المصريه دي موجوده في المتحف ده. طلع الايجيبشن ميوزيوم يا جماعه مش البريتش. طبعا الدنيا زحمه عليه جدا والناس بتصوروا. تعالوا مصر يا جماعة، come to Egypt، هتلاقوا حاجات أحلى والله. طبعا عشان أنا شباطة رايحة أجيب إزازة مية عادي، فلقيت الإزازة دي مكتوب عليها بريتش ميوزيوم وشكلها حلو وهي ريوزبل يعني بتستخدم تاني، مع إني عندي واحدة ريوزبل بس برضه أنا بحب أشبط. قلت يعني ميموري دي ب5 جنيه استرليني. النهارده يوم الشمس طالعه ومغرقه الدنيا. هم فاكريني غالبا بلوجر مهمه وعمالين يروحوا ويجوا وبتاع لان انا لابسه المايك وبصور وكده. بس كويس. انا قاعده مستنيه الفطار بتاعي. طلبت بيض ولاتيه كالعاده الصبح. ده اللي طبعا لو كانت موجوده كانت بتتخانق معايا تقولي بتشربي لبن ما بتشربيش قهوه. انا بحبه ما بقدرش على طعم القهوه التقيل. Good morning, son. How are you? Skies above. Gee, it's great to be. Oh, thank you. Thank you very much. الراجل نزل لي دلوقتي البيض بالجبنه سايح كده، حاجه شكلها رهيب وسخن وتحفه. واو. النهارده يعني اتمنى ان يبقى يوم جميل لان انا عندي حاجات كتير. حاجزه الساعه 3:30 تيكت المكان اسمه سكاي جاردن فوق كده بيشوف لندن كلها على النهر تيمز يعني. وبالليل عندي حدث كبير، حاجة كنت بتمنى أعملها طول حياتي، هو الشو بتاع ألكسندر هامilton. أنا طول عمري يعني حافظاها وبحبها ونفسي جدا أحضرها، وحجزت الصف الثالث عشان هو كان كرسي وحيد في النص،
فعملوا عليه ديسكاونت، فقدرت ان انا اخده بسعر كويس يعني. فالنهارده عندنا حفله. النكست ستوب بتاعتي هتبقى بورو ماركت. ده ماركت للاكل، في بقى كل انواع الاكل اللي في الدنيا، اكشاك اكشاك اكشاك، وبيعملوا اكل بقى اشكال والوان يعني. انا مش جعانه لان انا لسه واكله، بس هحاول. سمعت ان هنا في حاجات ديزرتس او كده، فاروح اخد ديزرت. هصور لكم بقى بقيه المكان بس لما اعدي الزحمه دي شويه. انا عملت الاوردر، والاوردر رقم 491. بتدفع كده اهو بالفيزا، كل واحد بيجي يعمل نفسه، ومستنيين اهو بقى ايه الاوردر. انا طلبت كاستر متلج عامل زي الايس كريم كده، بس هو كاستر يرطب علينا شويه في الجو ده. لذيذه وخفيفه، ومش يعني مش طويله خالص ولا والسكر بتاعها مظبوط قوي. انا رايحه السكاي جاردن اللي وريتها لكم من تحت اهي. هو ده. الحقيقه ان انا كنت مستعبط وبقول له انا عندي ريزرفيشن وبتاع، فقال لي روحي قبل ما انزلي وجوين الكيو. عايزين نشوف الكيو عامل ازاي. مش عارفه اعمل ايه، انا غالبا هسيبهم وهمشي. دي التيكت بتاعتي، انا المفروض دلوقتي اوريها لها وهي تدخلني. بكلمكم من السكاي جاردن. هم عملوا السكاي جاردن دي عشان مش بس مهتمين بزراعة الأرض، دول مهتمين كمان بزراعة الأسطح وتزويد المساحات الخضراء. يا كافيز، قعدات، الناس بتتبسط يعني بأقل حاجة. مش لازم حوار يعني، مش لازم مول، مش لازم تدفع فلوس. هو في مكان فري، بينظموا بس عدد الموجودين يعني. في بقى أماكن فاين دايننج يعني، بس احنا مالناش دعوة بالكلام ده. Going to the Northern Line. بما ان مفيش حد في الأوضة، فأنا قررت أوريكم أنا لابسة ورايحة هاملتون دلوقتي. مش مصدقة بصراحة إن أنا في طريقي رايحة أشوف حاجة اتمنيتها طول الوقت. رو إيه؟ مفروض إنه تالت صف يعني. أهو غالبا هو ده. كان نفسي اصور لكم قوي، بس التصوير ممنوع اثناء العرض للاسف. ودي نبذه بسيطه قوي عن اللي انا شفته. Welcome to the show. The $10 founding father without a father got a lot farther by working a lot harder, by being a lot smarter, by being a self-starter. ما قدرتش اصور غير التحيه. كل اللي اقدر اقوله لكم انه شيء مبهر بصراحه. انا فضلت طول ما انا مروحه على وشي ابتسامه مش راضيه تروح. حقيقي مبسوطه جدا، وما اعتقدش ان لو جيت لندن تاني همنع نفسي من ان احضره تاني وتالت. دي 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 لا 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 ها. من امبارح وانا عندي حالة رهيبة بصراحة، حاسة احساس كده جميل ومبسوطة، وده غالبا اللي بيحصل لي لما بتفرج على حاجة فنية رهيبة. فلما حاجة بتشبعني كده ببقى في قمة السعادة. أنا كنت طول عمري متخيلة إن لاين كينج مفيش مثيل ليها وهي نمبر 1. هخش إيه تاني يعني في البرودواي؟ أنا طول عمري بحلم بلاين كينج وخلاص. لما دخلت هاملتون لا،
لا هي مختلفة خالص. اتفرجت عليها على ديزني بلس، اتبسطت جدا وحفظت الأغاني وكده. كنت متخيلة بقى إن أنا لما أحضرها بكاست تاني غير الكاست اللي اتفرجت عليه بيه عادي يعني مش هيعجبني طبعا، لما أول انطباع بيسيبوا الكاست الأولاني. لا ده أنا انبهرت وحبيتهم وبقيت عايزة أطلع أحضنهم أو أتصور مش عارفة بصراحة. إبهار مش عادي وفن يعني في منطقة تانية. أنا مش عارفة هل المخيلة لو عاشت في بلاد زي بلادهم هتعرف تطلع ده ولا هم في حتة بعيدة عننا يعني مش عارفة بصراحة. رايحة أفطر في مكان بشوف دايما الريلز بتاعته على انستجرام وهتجنن وأجربه، وأخيرا جات لي الفرصة. بيعمل كده بيض بالمشروم بالكريمة، حاجة يعني خطيرة بصراحة. لا هو خطير ده شرير، انت ما شفتش زيه كتير. جوجة واضح انك محتاجة تغسلي ايدك. Hello, good evening everybody. أنا خلصت يومي النهاردة ورحت غيرت. طبعا أنا ما جبتش هدوم معايا وباجي هنا أقلب فأجيب أي حاجة جديدة ألبسها أحس إن أنا عملت حاجة جديدة أو بعمل حاجة جديدة يعني. دلوقتي حجزت مولان روج بحوالي 19 جنيه استرليني بس فوق قوي يعني. Welcome to the Moulin Rouge. خرجت من المسرح عايزة أغني وارقص زي ما كانوا بيعملوا كده بالظبط، وبالصدفة لقيت واحد قدام المسرح بتدفع له أي مبلغ تقدر عليه ويخليك تغني قدام الناس كلها، بس أنا طبعا عمري ما هعمل كده. Stop me now, I'm having such a good time, I'm having a ball. Don't stop me now, if you wanna have a good time, just give me a call. Don't stop me now, don't stop me cause I'm having a good time, I don't wanna stop at all. صباح الخير، النهارده اليوم الثالث رايحه وينسور عشان حاجزه يوم كامل، حاجزه الجايد تور بتاعت الكاسل بتاعت وينسور كاسل، وحاجزه حاجه اسمها داك باص. الداك باص ده اصلا انا رايحه وينسور بسببه. هو اتوبيس صغير كده على شكل البطه بيمشي في المدينه يفرجك كل المعالم، وبعدين يجي عند الميه يقوم هوبا نازل فيها مكمل طريقه عادي، وانا الحقيقه متحمسه له جدا. عملت سيرش يعني لقيت فيه طريقتين ان انا اروح، في واحدة ب11 جنيه استرليني وفي واحدة ب2.5 جنيه استرليني، فأنا غالباً هاخدهم 2.5. قابلت دلوقتي راجل لبناني لذيذ قوي، قعد بقى يشجعني ويقول لي بلوجر بتعمل فلوس كتير، قلت له أنا لسه أنا بلوجر ولا حاجة. أنا سمعت breakfast لحقته. بنتحرك اهو، المفروض ان ربع ساعة ان شاء الله لحد محطة سلو. طلع فعلا ان انا مش محتاجة اقف الكيو عشان انا شارية التيكت اونلاين. الحقوني، سماعتي وقعت مني للأسف تحت الحديد بتاع السلم. جبت الأمن وحاولوا يساعدوني لحد ما فشلت، الوقت ضاع في المحاولات واتأخرت على الداك باص وما لحقتوش للأسف، يعني كل اللي أنا جاية عشانه باظ.
رحت آكل بقى وأطلع همي في الأكل. وبعد ما أكلت قمت أتمشى شوية لحد ما وصلت عند النهر. لقيت راجل كده بيأجر مراكب بموتور. سألته إيه ده؟ قال لي جربيها، دي مركب انت اللي بتسوقيها. قلت له لا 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 طبعا اخاف. The lady's quite nervous, so just help her. Yeah. وفجأة أقنعني ولقيت نفسي راكبة المركب دي. خايفة أوي وبحبك أوي يا عيوني، بحبك مهما لموني ما يلوموا. طب وأنا مالي، طب وأنا مالي، أنا مالي وأنا مالي، مالي. أنا فرحانة إنه فاتني. لندن علمتني حاجات كتيرة قوي. أولها إن لو حاجة كنت مرتب نفسك عليها وفاتتك ما تزعلش، لأن ربنا سبحانه وتعالى أكيد كاتب لك حاجة أحلى منها. وإن أكتر حاجة بتخاف منها لو قررت بس تعملها هتكتشف إنك ضيعت وقت كتير قوي وإنت خايف من حاجة أصلاً ما تخوفش. وإن السعادة والحب ممكن تلاقيهم في أقل حاجة. سعيدة أوي. زي أكلة حلوة، منظر جميل، يوم الشمس بتطلع فيه، مكان شفته في فيلم وتمنيت تروحه وفجأة لقيت نفسك قدامه، جون في ماتش كورة لفريقك المفضل، حاجة كان نفسك تعملها وعملتها. وعشان كل الأسباب دي لندن هتفضل من أقرب المدن لقلبي، وأتمنى لأي حد يزورها إنه يلاقي الحب والسعادة اللي أنا لقيتهم فيها. But London, stay